انت كيف قدرانه تضلي هون بعد كل الحكي اللي قلناه؟ مزعجة، ما بحياتي شفت حدا بلا خجل وبلا ذوق مثلك. اسكتي. اسمعوني خالتي راكي، أنا بدي روح. ريتا، ما سمعتيني شو كنت عم أقول لك؟ قلت لك اسكتي. شريستي خدي أختك وروحوا من هون. بس أنا أنت بنت بلا عقل، ما بتستحي بنوب، ليش ما بتسمعي مني؟ يلا اطلعي لبرا أنت وأختك من بيت لوترا هلا فوراً، ولا عاد تفكري ترجعي لهون مرة تانية، عم تفهمي؟ كرن طلع فيني، انت بتعرف انه اللي صار كان غلط صح؟ كلياتنا كنا مخدوعين، انت كنت رح تتزوج بنتي ماهرة، من وين اجت هالبنت؟ وشو عم تعمل هون؟ طالعة. اسمع، انت هلا رح تتزوج بنتي ماهرة صح؟ انت هلا رح تعمل المراسم معها، ابني لا تعمل هيك ببنتي، هي بتحبك كثير بتحبك كثير، هالشي رح يدمرها اذا بتريد. كاران، كاران عم تسمعني؟ كاران لوترا عم تسمعني؟ كرم! رامونا اهدي إذا بتريدي. ماما اهدي. أنا بورجيها لهي بريتا. ماهرة شبك؟ اتركيني لك بعدي. انت مجنونة شي؟ شيرين بعدي عني بدي اقتلها. ليكي اسمعيني، كنت مفكرة انه بدك سكينة مشان تقتلي حالك، بس إذا في حدا لازم يموت هون هو أنت مو بريتا، فهمتي؟ شو عم تحكي أنت؟ ما فيكي عقل يعني؟ بعدي. عمي ماهش فيق، يلا فيق، خلينا ننزل لتحت. أنا شفتك عمي، أنت طلعت فيني وابتسمت لي، أنا متأكدة إنك بتعرف شو عم بيصير، وإنك عم تسمع كل شيء وبتعرف بكل شيء، بتعرف إني هون معك كمان صح؟ بعرف إنك عم تشوفني وتسمعني وشايف كيف ما حدا بهذا البيت عم يصدقني شو عم أقول. يلا فيق، تعال معي، فيق عمي، فيق يلا قوم، لأنه كلياتهم بيكونوا ناطرين برا هلا، لازم يعرفوا الحقيقة. ايه كلهم لازم يعرفوا حقيقة شيرلين وماهرة،